الباشا اللي رفض البشوية، أينشتاين العرب المظلوم. وده مش مجرد اسم الحي اللي اتولد فيه، ده لأن تبعية اسمه في حد ذاته العالم يمكن يكون هو أصلا اتفوق عليه، ده ظلم في حد ذاته. وكالعادة بتنتهي الحكاية ضد مجهول، لكن المجهول ده بقى ليه علاقة بالموساد أو الملك فاروق، أو يمكن تكون طبيعية زي ما بيقول مولود في بقه معلقة دهب، ده قبل ما يبيعوا المعلقة وينحدروا قاع الفقر. عبقري من يومه لدرجة انه ما كانش لسه كمل 15 سنة وليه قسم خاص في الدوريات العلمية بتنشر باسمه. كان السبب في تعيين عالمة الذرة سميرة موسى في كلية العلوم كأول معيدة في المنصب ده، وده لما هدد كده صراحة انه هيستقيل شخصيا لو ما تمش تعيينها، وهي اصلا لوحدها حكاية. مكان ما يتوجد لازم يحصل استثناء، لانه الاصغر دايما على كل اللي موجودين، لكنه الانسب لاي منصب بيتعرض عليه، درجة انهم اضطروا يعدلوا قانون جامعة القاهرة عشان ياخد منصب استاذ، وما كانش لسه وصل لسن ال30، وده كان ممنوع تمام. تعمل له قسم مخصوص للترجمة، وده بعد ما ترجم بنفسه المراجع العلمية للغة العربية بعد ما كانت الدراسة كلها باللغة الإنجليزية فقط. واحد من القليلين جدا اللي عرفوا سر تفتت الذرة، لا وكمان ضاف عليه سر رفض الإعلان عنه لأنه كان عارف أنه قادر يتحكم في مصائر قارات. لكم أن تتخيلوا أن نفس السر ده قدر الدول تنفذه زي أمريكا وروسيا، وده يحصل بعد وفاته الغامضة. خليط كده ما بين العظمة في إتقان القرآن الكريم والعبقرية في العلوم، وما بين الإبداع في الموسيقى زي الكمان والبيانو اللي كون جمعية مخصوص عشان يسهل أي عقبات ممكن تواجه النغمات العربية. اللي هو بجد ايه الدماغ دي. اينشتاين نفسه اللي اتقال عنه قصص وحكايات كان بيتابع كل ابحاثه اول باول، لدرجة ان قال عنه بعد وفاته: لا اصدق انه مات، انه ما زال حيا من خلال أبحاثه. اللي درسوا على إيده كل واحد فيهم أصلا بقى عالم في حد ذاته، كل واحد فيهم ليه حكاية لوحده. كتاباته حرفيا غطت كل مجال دخل قلب وعقل عالمنا العبقري، من أول الرياضة للفيزياء للعلوم للإنسان للطبيعة للموسيقى. والسؤال هنا: مين هو العالم الموسيقي الكاتب العبقري؟ وإزاي عشقه للعلم والبلده فتح عليه عيون كتير هو كان في غنى عنه؟ ويا ترى وفاته اللي كالعادة ضد مجهول ليها علاقة بسر الهيدروجين اللي رفض إعطائه لأي جهة تانية غير بلده؟ الحكايات والقصص عنه كتير جدا، هحكيها لكم زي ما هي وكل واحد عقله. فخلينا نشوف أصل الحكاية. مشروبكم الدافي ويلا نبدأ على بركة الله. معاكم سميرة عبد الغني، دي قناة اقرأ لي كتابا. علي مصطفى مشرفة اتولد 11 يوليو 1898 في حي المظلوم في مدينة دمياط، واللي كان الابن الأكبر لمصطفى مشرفة، واحد من أهم أثرياء المدينة في التوقيت ده، واحد من المتمكنين في علوم الدين. نشأ مشرفة على حفظ القرآن الكريم وإقامة الصلاة في وقتها، ودي الحاجة اللي اتعلمها من والده. عاش مشرفة طفولة كلها رغد وطرف، وكل حاجة عايزها بتجيله، لحد الوقت اللي اتقلبت حياته فيه رأسا على عقب في 1907 لما حصلت أزمة القطن الشهيرة، واللي بسببها هزت الاقتصاد المصري في الوقت ده، وكتير جدا من أغنى أغنياء الشخصيات في التوقيت ده في مصر اتحولوا لفقراء، واللي كان منهم والده اللي خسر ماله وعمله وحتى البيت اللي كان قاعد فيه. بعد وفاة والده في 1910، يعني بعد 3 سنين بس من الأزمة اللي حصلت معاه، العيلة كلها اتنقلت للقاهرة في محاولة كده إن هم يتكيفوا مع الواقع الجديد. أجروا شقة هناك وعاشوا فيها. شرفة بدأ تعليمه في مدرسة أحمد القطبي، ده قبل ما يتنقل لمدرسة العباسية وبعد كده السعدية، وده بسبب تفوقه. كان في أي مكان بيحضر فيه كان بيتفوق وبيطلع دايما الأول أو التاني بالكتير، بالرغم إن هو كان شبه العائل الأول للأسرة بحكم إنه الابن الكبير. في المدرسة السعدية حصل على الكفاءة والبكالوريا اللي هم كانوا بيسموها كده في الوقت ده، اللي هي الثانوية العامة، بسبب إنه كان طالع التاني على القطر، يعني زي الجمهورية في وقتنا الحالي. اتأهل إن هو يدخل أي كلية هو عايزها. بالرغم من كل ده هو رفض كل كليات القمة. تخيلوا اختار كلية ايه؟ مشرفة كان عاشق للغة العربية في الوقت اللي كله حرفيا كان بيجري على كليات القمة، هو اختار بكامل ارادته
كلية دار المعلمين العليا. ومش بس كده، ده كمان خلال 3 سنوات قدر يخلص دراسته فيها، وده اللي أهله لبعثة علمية لبريطانيا. بعد ما رجع من بعثته العلمية، درجته واللي كان حاصل فيها على المرتبة الأولى كانت لافتة نظر كل أساتذته، واللي اقترحوا وقتها على وزارة المعارف إنهم يرسلوه مرة تانية عشان يكمل تعليمه في الجامعة الملكية في لندن. وده فعلا اللي حصل في 1920. خلال 3 سنين قدر يوصل للدكتوراه في فلسفة العلوم، واللي كان برضو أصغر عالم مصري يوصل للمنصب ده. خلال فترة دراسته في الخارج حصلت ثورة 19 بقيادة سعد زغلول، فهنا كتب مشرفة لصديقه محمود فهمي النقراشي، واحد من زعماء الثورة وقتها، بيعرفه برغبته في ان هو عايز يرجع للمشاركة في الثورة. وكان رد النقراشي وقتها: احنا مش محتاجين ثوار اكتر من كده، احنا عايزينك تكمل دراستك، وبكده انت هتقدر تخدم مصر في جامعات انجلترا اكتر من اللي تقدر تخدمها بيه وانت في شوارع مصر. من عبقرية مشرفة ان اي مكان كان بيدخله لازم يعمل فيه استثناء. في 3 سنين بس قدر يوصل لدرجة البكالوريوس في الرياضيات في الكلية الملكية في لندن، وده كان 1917. هي دي اصلا نفس الحاجة اللي لفتت ليه نظر اساتذته وخلتهم يأهلوه انه يخرج ويكمل درجة الدكتوراه في فلسفة العلوم. رجع مشرفة لمصر وتعين عن جدارة كمدرس للرياضيات في كلية المعلمين العليا. وأول ما بدأت جامعة القاهرة في 1925 عمل فيها على إنه أستاذ مشارك في الرياضيات التطبيقية في كلية العلوم، وده لأنه كان تحت سن 30. لكن وقتها يتغير القانون مخصوص عشانه في 1926 عشان يوصل لدرجة أستاذ، وبعدها يوصل لعميد لكلية العلوم في 1936. وده بيعتبر أول منصب لشخص مصري، وده طبعا لان وقتها كان جو احتلال انجليزي، فما كانش في حد مصري اصلا بيوصل للمنصب ده. ومن وقتها والملك فاروق وقف له في كل حاجه، حتى منحة برينستون اللي كان هيحصل عليها في بريطانيا برضه وقف له فيها ورفض ان هو يسافر. وده لانه كان شايف ان هو كده بيتنك عليه وشايف نفسه احسن مننا يعني ولا ايه. لكن ده مثلا ممكن يكون سبب انه يتخلص منه، الله أعلم، أنا ما قلتش حاجة، المصادر هي اللي بتقول. كلية العلوم في عصر مشرفة حصلت على شهرة عالمية واسعة جدا، لأنه كان بيهتم جدا بالبحث العلمي وكل إمكانياته، وفر كل الفرص المتاحة للباحثين الشباب عشان يكملوا أبحاثهم. وصل بيه الاهتمام إنه يراسل أعضاء البعثات الخارجية، ده غير إنه سمح لأول مرة بدخول الطلبة العرب للكلية، وده لأن الموضوع وقتها كان فيه تمييز إلى حد كبير. العالم علي مصطفى مشرفة كان عنده إيمان كبير جدا بدور العلم في تقدم الأمم، وللسبب ده كان بيحاول دايما يبسط العلوم، بيقدم العلوم المعقدة جدا بطريقة مبسطة جدا يقدر أي شخص إنه يفهمها. أبحاث علي مصطفى مشرفة بدأت تاخد مكانها في الدوريات العلمية، وكان سنه ما كانش لسه تعدى 25 سنة، ونشر أول بحثين ليه في 1922، وهم البحثين اللي حصل عن طريقهم على درجة دكتوراه في فلسفة العلوم. العالم علي مصطفى مشرفة قدم كتب كتير جدا بتشرح الألغاز العلمية المعقدة بكل بساطة ووضوح، عشان يقدر المتخصصين وغير المتخصصين إنهم يفهموها بكل بساطة. ومن ضمن الكتب اللي ألفها في الموضوع ده وكان بيهدف بيها الشرائح اللي عندها تفكير عادي، يعني تفكير متوسط، تقدر تفهم الأمور بكل بساطة، زي مجالات الميكانيكا العلمية والنظرية، الهندسة الوصفية، مطالعات علمية، الهندسة المستوية والفراغية، حساب المثلثات، الذرة والقنابل الذرية، حتى انه ألف مؤلفات عن العلم وعن الحياة وعن البشر وعن التربية ومجالات تانية كتير كان بيهتم اهتمام خاص بيها، لدرجة ان مؤلفاته وصلت للموسيقى وللنغمات العربية اللي كان مهتم بيها إلى حد بعيد جدا. العشرينات والثلاثينات درس مشرفة عن النسبية والذرة والإشعاع والمادة، أمور كده كتير ليها علاقة بالذرة والقنبلة الذرية وكل الأمور دي. كمان قدر يوصل لسر معين عن الهيدروجين،
واللي عن طريقه يقدروا يوصلوا لاختراع يوصلهم لصناعة القنبلة بطريقة مختلفة. لكن وقتها هو كان رافض تماما ان العلوم تكون سبب لقيام الحروب او لأي مشاكل بالنسبة للبشرية، ودي الحاجة اللي كانت مضايقة منه بعض الجهات، وده لانه حذر كده صراحة من استخدام الطاقة الذرية او العلوم بشكل عام في صناعة أي شيء ممكن يضر البشرية. طيب هل الكلام ده مثلا ممكن يزعل الناس اللي بالفعل قامت بتجربة هيروشيما؟ الله أعلم. يجي يوم 15 يناير 1950 اللي يصحى فيه العالم على خبر وفاة علي مصطفى مشرفة، العالم الكاتب العبقري، بسبب أزمة قلبية. تحضر هنا السيناريوهات المختلفة، اللي شايف ان الملك فاروق ليه علاقة بالموضوع واللي شايف ان الموساد ليه علاقة بالموضوع. في الحالتين متفقين على ان الموضوع عن طريق لكن يا ترى كان محطوط في اخر كوباية شاي شربها في حياته ولا كان عن طريق ايه؟ لكن يجي كتاب دكتور علي مصطفى مشرفة ثروة خسرها العالم من تأليف اخوه الدكتور عطية مشرفة وينفي تماما كل الاقاويل دي، وانه مات على فراشه بشكل طبيعي جدا. لكن الحقيقة هنا فين؟ الله أعلم. وتيجي هنا المملكة المتحدة كتكريم لدكتور علي مصطفى مشرفة وتنشئ منحة تعليمية لدراسة الدكتوراه تحت اسم منحة نيوتن مشرفة للدكتوراه في المملكة المتحدة. كده أكون شاركت معاكم أصل حكاية العالم العبقري علي مصطفى مشرفة. لو شايفين ان المحتوى يستحق ياريت تدعموه وتشاركوه مع غيركم. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.